يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أيها الحفل الكريم، معالي السيد الأستاذ الدكتور أحمد خميس، في البداية اسمحوا لي بما أن هذا الحفل من وإلى الطلبة، فاسمحوا لي أن نستمع إلى كلمة من رئيس اتحاد الطلبة الطالب حنفي محمود، رئيس اتحاد الطلبة بالمعهد. بسم الله الرحمن الرحيم. باسمي واسم اتحاد طلاب معهد حاسبات والمعلومات نرحب بكل من الأستاذ الداعية الإسلامي شريف شحاتة والإعلامي جلال عوارة والسادة الضيوف في حفل ختام مهرجان في حب مصر في دورته الثانية. كما نتمنى أن تنال فقرات الحفل إعجابكم وشكرا. سلام الله يسري ما أقيمت وما جادت بماء المزن، سلام عاطر له أريج، سلام الله يهديه إليكم. ولأن لكل مقام مقال فيطيب لنا ونحن كلنا ضيوف في بيت عزيز الدكتور أحمد خميس عميد المعهد، يطيب لنا أن نستمع إلى كلمة نعيش معها مع سيادة الأستاذ الدكتور، فلنستأذنه بعد إذن صاحبه. في كلمة ضعيفة جدا وسيئة لا تعكس قيمة الطلب عندك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن فلسفة هذا المعهد ليست تقليدية، فهي فلسفة متميزة. فمنذ الإنشاء ونحن نهتم ببناء الإنسان، ليس فقط من الناحية التعليمية وانتظام العملية التعليمية من محاضرات وسكاشن ومشاريع تخرج، ولكن كان لنا فلسفة هي الاهتمام ببناء الإنسان. وكل
طالبات وطلبة المعهد في سن تكوين الشخصية وتحمل المسؤولية. لذا كان هدف آخر غير الناحية التعليمية هي عملية التثقيف كالشعر وبناء الإنسان. وفي هذا الإطار عمدنا إلى أن يكون كل عام على الأقل 5 ندوات. كنا في الأيام القليلة الماضية ندوة علمية ثقافية عن أهمية الاكتشاف المبكر للأورام، شارك فيها أساتذة أفاضل. واليوم جاء دور التثقيف الروحي،